يا حنين الشوق فينا حل بين يا حنينا. هل تذكرت الليالي عطرها ينسي الحزون، يوم أن كنا سويا في رياض تحتوينا، في رياض الحب كنا نستقي منها الفنون. ثم ها نحن وقفنا قرب نئيم مذعنين، وانقضى عهد ألفنا كان بالحب يلينا. ما لقلبي كان يزهو ضمه الوجد سكونا، إنه شجو افتراق بات يملينا الأنينا. أيها الوجدان